أهلا بكم في وصفة اليوم. سنقوم بتحضير كيكة ياقوتية الكرز والتوت، كيكة ساحرة بلون العقيق. هذه الكيكة تجمع بين حلاوة الكرز وحموضة التوت البري، وهي تحفة فنية بصرية وذوقية. أولا، دعونا نجمع المكونات. نحتاج إلى كوبين من الدقيق متعدد الاستعمالات 250 جرام، وكوب ونصف من السكر 300 جرام، و3/4 الكوب من الزبدة غير المملحة 170 جرام. ثم نضيف بيضتين كبيرتين، وكوبا من الحليب كامل الدسم 240 مللترا، وملعقتين صغيرتين من خلاصة الفانيليا، وملعقة كبيرة من البيكنج بودر، ونصف ملعقة صغيرة من البيكنج صودا، وربع ملعقة صغيرة من الملح. أخيرا، لا ننسى كوبا من التوت البري الأحمر 120 جرام، وكوبا من الكرز المقطع 150 جرام، وملعقة كبيرة من بشر الليمون لإضافة نكهة منعشة. الآن نبدأ بخلط المكونات الجافة: كوبين من الدقيق 250 جرام، وكوب ونصف من السكر 300 جرام، والبيكنج بودر، والبيكنج صودا، والملح. نخفقهم معا جيدا حتى يتجانسوا. في وعاء منفصل نخفق 3/4 الكوب من الزبدة 170 جرام مع البيضتين وملعقتين صغيرتين من الفانيليا حتى يصبح الخليط كريميا وخفيفا. نضيف خليط الزبدة إلى خليط الدقيق بالتناوب مع كوب الحليب 240 مللترا، بدءا بالدقيق وانتهاء بالدقيق. نخلط حتى يتجانس الخليط. نضيف الآن كوب التوت البري 120 جرام، وكوب الكرز المقطع 150 جرام برفق إلى الخليط. نتأكد من توزيع الفاكهة بالتساوي. نصب الخليط في قالب كيك دائري مدهون. نخبز لمدة من 35 إلى 40 دقيقة في فرن مسخن على درجة حرارة 175 مئوية. لتحضير التغليفة الوردية نخفق كوب ونصف من الزبدة 340 جرام حتى تصبح كريمية. نضيف تدريجيا 4 أكواب من السكر البودرة 480 جرام مع الخفق المستمر. نضيف ربع كوب من الحليب 60 مللترا، وملعقة صغيرة من الفانيليا ورشة ملح. نخلط لمدة من 3 إلى 5 دقائق حتى يصبح الخليط ناعما ورقيقا. نضيف لون الطعام الجل الوردي تدريجيا للحصول على اللون المطلوب. ابدأ بكمية صغيرة جدا لتجنب اللون الزائد. نضع طبقة من التغليفة الوردية على الكيكة المبردة، ثم نزينها بالتوت البري الطازج والكرز الطازج ورقائق الذهب الصالحة للأكل. وها هي كيكة ياقوتية الكرز والتوت جاهزة. أتمنى أن تستمتعوا بتحضيرها ومشاركتها مع أحبائكم. لا تنسوا متابعتنا للمزيد من الوصفات الرائعة.